السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الأستاذ كريم إيكونوميست في الفيديو الجديد. الفيديو ديال لا كونطابيليتي جينيرال ديال السيمستر 1 اللي غادي نبريزونتي فيه إن شاء الله الكوريكسيون ديال ليكزامان سيسيون أوردينير ديال 2020 الخاص بالأستاذ سعيد لطفي ديال كلية الاقتصاد عين الشوق طريق جديدة بمدينة الدار البيضاء. هذا الإيبيزود الأول حيت ليكزامان شوية طويل غنقسمو على دوز زيبيزود. الإيبيزود الأول غنحاول ندير فيه نص ديال الكوريكسيون ديال الكور، نجاوب على لو دو بروميير كيسيون واحد وجوج، والإيبيزود الثاني ندير فيه الكيسيون ثلاثة أورال. دونك عطاونا واحد لا سيتياسيون كونطابل دو لا سوسيتي إيغور بريزونتي أو 1/1 2019. هادو لي زيليمون ديال البيلون دوفيرتور لو بيلون إنيسيال، وكاين عندنا دي زوبيراسيون دو جورنال. ها هما دي زوبيراسيون دو جورنال. Donc le travail à faire, première question, enregistrer les écritures de report ainsi que les opérations de janvier 2019 dans le journal. Question 2, reporter le moment de compte dans le grand livre. Question 3, préparer la balance. Question 4, dresser le bilan et le CPC au 31/1/2019. يعني دابا هنا لو بيلون دوفيرتير ما مطلوبش منكم حيت اصلا مقاد هادشي، يعني ديريكتومون نديرو لي زوبيراسيون او جورنال. يعني عندنا البيلون راه باين، marchandise هذا كلاس 3، mobilier de bureau كلاس 2، personnel كلاس 3، crayons كلاس 3، هذا كلاس 1، هذا كلاس 4، هذا كلاس 51. يعني ديريكتومون هاد البيلون غنديرو في الجورنال حيت هو السؤال قال لي دير لي غير الجورنال. دونك غنبداو كيستيون نيميرو 1، ندريسي لو جورنال. دونك غنديرو هنا لو 1 2019 بيان سور. المهم الترتيب ديما كيسبقوا كلاس جوج. هاد لي زيليمون ديال لاكتيف غيداروا في الديبي ولي زيليمون دو باسيف غيداروا في الكريدي. يعني شنو هما لي زيليمون دو اكتيف اللي عندنا موبيلي دو بيرو، عندنا مارشانديز، عندنا كريونس كليون، عندنا كليون، وعندنا بيرسونيل ديبيتور، و اونفان عندنا لاكيس. ها هما 1 2 3 4 5. هاد الخمسه كلهم كاينين في لاكتيف غنديرهم في الديبي وكل واحد الكود ديالو. دونك هذا 23 51 31 1 0 34 21 بيرسونيل ديبيتور 34 30 ولاكيس 51 61. نكتبوا لي مونطون ديالهم. عندنا موبيلي دو بيرو 20,000 درهم، ها هي 20,000 درهم. المارشانديز 65,000 درهم. لو كليون 30,000 درهم، ها هي كتبوها لي. البيرسونيل ديبيتور 15,000 درهم. اي لاكيس ها هو 10,000 درهم. دابا نشوفوا لي زيليمون ديال الباسيف نديروهم في الكريدي. يعني عندنا كابيتال سوسيال، عندنا فورنيسور، وعندنا كونت كورون داسوسي كريديتور. كونت داسوسي كريديتور يتسمى كونت داسوسي كريديتور. هذا هو سميت الكونت. ب40 11 وهذا 44 60. كتبوا المونطون ديال كل واحد في المونطون في الجهه ديال الكريدي. دونك الكابيتال سوسيال 80,000 درهم، الفورنيسور 25,000 درهم، وهذا ديبيتور 35,000 درهم. عفوا الكونت اسوسي ديبيتور 35. دونك هنا تقدروا تكتبوا في لي بيلي لوفيرتور دي كونت ولا لو روبور دي كونت. نمشيو لوبيراسيون الاولى، لوبيراسيون ديال لو 2 1. شنو قالوا لنا في لوبيراسيون ديال لو 2 1؟
avance en espèces de 4000 dirhams au fournisseur Gamma pour commander 10 marchandises. المهم هذا l'opération ديال هذه الكوموند l'avance ولا الكوموند يعني لو كليون عطى واحد التسبيق لو فورنيسور. دونك ديما في لافونس الا كان عندنا افونس كيتخدم كيفاش كيتخدم لافونس الا كنا شي لو كليون ولا كنا شي لو فورنيسور. الا كنا بغينا نديرو لوبيراسيون شي لو كليون في الجورنال ديال الكليون ولا شي لو فورنيسور. الكليون راه ديما كيشري والفورنيسور ديما هو اللي كيبيع. دونك كيفاش كتكون كونطابيليزاسيون chez le client كان ديبيتي. دونك اون ديبيت هذا الكونت ديال فورنيسور avance et à compte versé sur commande. الكود ديالو هو 34 11 اي اون كريديت وكان كريديتي اون كريديت. المهم كونت دو تريزوري شي واحد من لي كونت ديال التريزوري بنك لا كيس سي سي بي اكسيتيرا. المهم موين دو بايمون كونت دو تريزوري. الا كنا شي لو فورنيسور العكس اون ديبيت لو كونت دو تريزوري. يعني الطريقه باش سميت واش هاد لافونس كيفاش تعطى واش باغ سكيت ولا باغ بنك ولا اكسيتيرا. اي اون كريديت لو كونت ديال كليون افونس اي ا كونت reçu sur commande. كود ديالو 44 21 هكا كتخدم لافونس. داكوغ نقول لكم افونس. دونك هنا عندنا شي لو كليون حيت قال لك لونتربريز هي اللي شات عند الفورنيسور. يعني عن ديبيتيو الكونت ديال الفورنيسور افونس ا كونت فيرسي سور كوموند وعن كريديتيو الكونت ديال لاكيس حيت قالوا لي اون اسبيس. ها هو اون اسبيس لافونس اون اسبيس. يعني حنا قلنا افونس يعني عن ديبيتيو نديبيت لو كونت ديال فورنيسور افونس اي ا كونت versé sur commande. هذا commande d'exploitation يعني 34 11. لو موين دو بايمون لا تريزوري هي اللي كتكريديت عندنا لا كيس. دونك ان اسبيس دونك كنكريديتي لا كيس. هادو 50 61. ها هو لوبيراسيون ديال لافونس. شحال المونطون هو 4000 درهم. نكتبو 4000 درهم عطيناها الفورنيسور كون افونس باش خلصناه بلا كيس. L'opération suivante هي la facture. Achat de marchandises fournisseur Gamma d'un montant brut de 50 000 dirhams, remise 5%, TVA 20%. Le montant de la facture net. يعني راه خصنا في النيت ابايي ناخدو اون كونسيديراسيون ديك 4000 درهم ديال لافونس. المهم راه ديما ملي كيكون عندي واحد لا فاكتور ولكن افون لا فاكتور كانت واحد لافونس خاصنا نخدمو لافونس. دونك اول حاجه نديرو لا فاكتور. عندنا المونطون بغيت اللي هو 50000 درهم. شنو عندنا روميز 5% و تي في سالمون هادشي اللي عندنا روميز و تي في. دونك اول حاجه نبدا بالروميز 5%. روميز ريديكسيون كيتنقص عطاتينا 2500. دونك نيت كوميرسيال يساوي 47500. دونك نحسبو عليه تي في 20% ماجوراسيون كيتزاد هي 9500. دونك ولكن هذا المونطون تي تي سي ماشي نيت ابايي مونطون تي تي سي. علاش؟ لان كاين واحد لافونس. هذا المونطون تي تي سي غنشد لافونس غنقصو نقص لافونس كيتقص من نيت ابايي اللي هو مونطون تي تي سي. عطينا هنايا هي 57000 غنقص منه 4000 ديال افونس حيت لونتربريز ديجا عطات واحد لافونس. عاد يعطينا نيت ابايي تي تي سي هو شحال
هو 53,000. هكا كنديرو توجور الا كان لافونس كيتنقص من المونطون تي تي سي اللي هو نورمالمون هو نيتا بي تي تي سي كنقص منه لافونس وي ابري كنكونطابيليزي لوبيراسيون عادي. دونك لوبيراسيون ديال لو 4 1 لو 4 1 شنو عندنا achat de marchandises ديبي عندنا TVA donc étant TVA récupérable sur charge. هادو اللي كاينين في الديبي. في الكريدي غنكتبو حيت قال لك لو موين دو بايمون ها هو اكريدي. دونك لو مونطون اي فاكتور لافونس بايابل دون 60 جور يعني اكريدي يعني اشا اكريدي كتستعملو كونت ديال فورنيسور. اي هاد لافونس خاصو يتانيلا يعني هنا تنديرو في الديبي كنعاود نحطو في لا فاكتور في الكريدي في لوبيراسيون ديال لا فاكتور في الكريدي يعني كنعاود نحط هاد الفورنيسور افونس اي ا كونت versé sur commande. هادو 60 11 44 11 et 34 11. achat de marchandises كيدخل بالنت كوميرسيال. النت كوميرسيال هنا هو 47500 دونك achat de marchandises غيدخل achat de marchandises 47500. التيفيه بالقيمه ديال التيفيه 9500 لقيناها. الفورنيسور كيدخل بالنت باي اللي هو 53000 ماشي المونطا ديال سي والافونس 4000. خاصني ضروري كونطابيليز لافونس. علاش؟ لانه كانت واحد لافونس خصو يتكونطابيليزا. لافونس كيديبيتا في الفاكتور في لوبيراسيون ديال لافونس هو الاول وكيتكريديتا في لوبيراسيون ديال لا فاكتور. نمشيو l'opération suivante. La société Igor adresse à son fournisseur Gamma une lettre de change numéro 25 couvrant le montant de la facture A. Donc Igor هو le client de Afwan. Le client au Gamma هو le fournisseur. يعني هنا la création ديال la lettre de change ديال l'effet de commerce ولكن chez le client. Donc كيفاش كنديروا la création du client؟ ولكن لا كرياسيون الفالور نومينال هو هاد المونطون اللي كيتسالهم 53000. يعني غادي نديبيتيو لو كونت ديال الفورنيسور وغنكريديتيو الكونت ديال الفورنيسور effet à payer. Fournisseur effet à payer. المونطون هو لا فالور نومينال اللي هو داكشي اللي كيتسالهم 53000 درهم. 53000 درهم. لوبيراسيون ديال لو 6 1 في الجورنال لو 6 1. نمشيو لوبيراسيون suivante. Souscription d'un emprunt bancaire. La banque alimente le compte bancaire de la société Igor d'un montant de l'emprunt net d'une commission de 110 درهم. Donc, هذا emprunt auprès des établissements de crédit. ولكن donc هنا غادي نكريديتيو هذا الكونت. هذا غادي كريديتا حيت emprunt باسيف 50000 درهم. ولكن غادي نديبيتيو لا بنك ولكن لا بنك ما غاديش نديبيتيو ب 50000 درهم كلها. علاش؟ حيت قال لك لا بنك قطع واحد الكوميسيون ديال 110 دراهم. يعني بشحال ديبيتا لا بنك؟ ديبيتا لا بنك بالنت يعني هذا ناقص 110 درهم. وهاد 110 درهم كتمثل سيرفيس بونكير كون ديال 61 47. دونك لوبيراسيون ديال لو 8 1 اوبيراسيون ديال لو 8 1. دونك غادي نديرو بنك ديبيتا او سيرفيس بونكير هما لي كوميسيون. وهنايا غنديرو emprunt auprès des établissements de crédit. كندير emprunt auprès des établissements de crédit. دونك الemprunt هو القيمه ديال الemprunt اللي تسلفت 50000 درهم. هنايا كوميسيون 10 درهم. المهم بالنسبه لهاد السيرفيس بونكير راه ما قالياش اور تاكس، قال لي غير سيرفيس بونكير يعني التيفيه ما مذكرهاش الاستاذ.
يعني بلا ما نديروهاش. دونك 50,000 درهم ناقص 110 تعطينا يعني الديبيت تاع لا بونك 49,890. دونك هكا باش عيد الديبيت تاع لا بونك. دونك بالنسبه ليكود لا بونك 51 61 51 41 عفوا 51 41 سيرفيس بونكير 61 47 والامبران auprès des établissements de crédit 14 81. Donc هادو هما les écritures comptables. نمشيو دابا l'opération suivante. الامتزامه فيها الخدمه شي شويه. L'opération suivante هي l'opération ديال le 10A. Achat d'imprimante pour un montant brut de 6 000 dirhams, remise 10%, TVA 20%. Le paiement est prévu dans 15 mois. Dans 15 mois. يعني l'imprimante كتمثل une immobilisation. Donc une immobilisation ديما l'acquisition ولا l'achat d'immobilisation à crédit كنشوفوا واش كثر من عام ولا اقل من عام. الا كانت كثر من عام كنديروا فورنيسور ديموبيليزاسيون، الا كانت اقل من عام كنديروا ديت سيغ اكيزيسيون ديموبيليزاسيون. هنا 15 موا يعني كثر من عام، دونك غنديروا فورنيسور ديموبيليزاسيون. دونك اشا دي امبريموت اول حاجه نبداو بها هو لا فاكتور. لي زيليمون اللي عندنا روميز 10% وعندنا التي في 20%، 6000 درهم. دونك نديروا لا فاكتور هي. دونك المونطون بريت اللي هو 6000 درهم، روميز 10%، دونك ريديكسيون كيتنقص يعني 600. نيت كوميرسيال غادي يكون هو 5400. تي في 20% 1080. دونك تي في ماجوراسيون كتزاد، دونك عطينا نيت ابيي تي تي سي اللي هو 6480. Donc là maintenant la comptabilisation. Donc d'abord نديرو comptabilisation l'opération ديال le 10. donc عندنا imprimante راه كتمثل matériel informatique. donc matériel informatique. تلاتة وعشرين 55. وعندنا التيفيا تكون ايتا تيفيا ريكوبيرابل ولكن سيغ ايموبيليزاسيون ماشي سيغ شارج، لان لامبريمونت لا ماتريال انفورماتيك راه ايموبيليزاسيون. دونك 34 5 5 1. الموين دو بايمون ا كريدي يعني نديرو فورنيسور ديزيموبيليزاسيون 14 86. بالنسبه لي مونطون ماتيريال انفورماتيك حيدخل بالنيت كوميرسيال حيت هو بحال الاشا راه 5400 نيت كوميرسيال. تي في لقينا فيها 1080 والفورنيسور ديموبيليزاسيون نيت ابيي هو 6480. دونك هادي كنديرو ليكريتور كونطابل ديال لوبيراسيون. شوفوا لوبيراسيون سويفونت لوبيراسيون ديال لو 20 هادي فاكتور فون دو مارشانديز او كليون الفا. دابا لونتربريز هي اللي باعت مونطون بريت 70000 درهم، روميز 10%، اسكونت 1%، تي في 20%. Le transport inclus dans la facture est assuré par une société de transport pour un montant de 300 dirhams hors taxe, payé par la société Egor en espèces. Le montant total de la facture est réglé par chèque. Donc هنا بالنسبة للترونسبور شنو قال لي هنا؟ قال لي le transport inclus dans la facture. يعني ملي كيكون transport inclus dans la facture يعني le transport et à la charge du client. À la charge du client. Chez l'entreprise Egor, le client Alpha. À la charge du client. ولكن هذا c'est un transport اللي هو transport départ ولا ديبور. départ علاش départ؟ حيت l'entreprise Egor خلصاتو في لو ديبار في الاول قبل ما ترسل المارشانديز في لو ديبار فاش خلصاتو. دونك هنا لا تي في ديالو غتكون 14%. 14%. يعني في لا كونطابيليزاسيون شنو كندير هنايا؟ اول حاجه كنديرها هو انني
كنكونطابيليزي لوبيراسيون ديال لو بايمون دو ترونسبور. شوفوا assir de remise, le transport associé, tata, est payé par le site en espèces. Donc le transport, en espèces. ولكن la facture تخلصت par chèque bancaire. يعني هذا transport récupérable. يعني أول حاجة كنديرها هو أنني كنكونطابيليزي l'opération ديال البايمون ديال لو transport par l'entreprise Igor. شنو كنديرو؟ كنديرو transport sur vente ومعاه état TVA récupérable sur charge le moyen de paiement ديال le transport en espèces يعني لا كيس. هذه اول اوبيراسيون كندير حيت قال لك لونتربريز هي اللي خلصت لو ترونسبور. ها هو لو ترونسبور اي بايي بار لا سوسيتي ايغور اون اسبيس فاكتور ديالو تي 05 300 درهم اور تاكس. دونك لو ترونسبور سير فونت غيدخل بالاور تاكس 300. بالنسبه للتي في كنشدو 300 كنضربوها في 14%. التي في دو ترونسبور 14% 42. دونك هنايا نيتا بيي 342. دونك 61 426 34 5 5 جوج 51 61. هادي لوبيراسيون الاولى. ابخي غنمشي ندير لا فاكتور لوبيراسيون ديال لو 21. راه باقي مسألة لا كونطابيليزاسيون. راه ابخي لا ميم دات غنكونطابيليزي لا فاكتور راه غنكونطابيليزيها ولكن لو كنتيب الفاكتور غنانكلي فيها الترونسبور هذا. داكوغ يعني غنديرو لا فاكتور هي المونطون بريت نشوفو شحال. مونطون بريت 70,000 درهم. عندنا رميز 10% اسكونت و تي في و الترونسبور ماهادشي نساو تا هو غندخلوه. دونك عندنا مونطون بريت 70,000 درهم. عندنا رميز 10% دونك يعني 7000. نيت كوميرسيال يكون 63,000 درهم. عندنا اسكونت 1% تا هو كيتنقص غنشدو يعني غادي يكون 630. عطينا نيت فينونسي 62,370. من بعد نزيدو لا تي في 20%. تي في راه ديال المارشونديز يعني نشدو غادي نضربو في 20%. عطاتنا 12,474. شنو غنزيدو؟ غنزيد لو بور اور تاكس اللي حسبنا لقينا فيه 300 اللي عطاه لنا اور تاكس زائد تي في بور. تي في بور راه حسبتها راه 14% يعني هي 42. هادشي كله غنحسبو باش يعطيني النيتا بي. عطاتينا تي تي سي بيان سور عطاتينا 75,168. دونك هادي اوبيراسيون ديال الفونت. لو موين دو بايمون هو بنك يعني غنديبيتي لا بنك ديك شيك بنكير غيديبيتا لا بنك. لا بنك غيكون معاه اسكونت اكورد حيت ملي كنبيعو كنعطيو الاسكونت. هنا في الكريدي فونت دو مارشانديز ايتا تي في فاكتوري ولكن هاد ايتا تي في فاكتوري راه ديال المارشانديز. عاد هاد جوج هاد ترونسبور حيت راه هو انكلي دو لا فاكي واخا لونتربريز الا خلصاتو دونك كنديبيتي هنايا كنعاود نكريديتيه حيت حسباتو على لو كليون. هاد جوج هادو كيتانيلاو دونك يعني كنعاود نكتبهم في لا فاكتور في لوبيراسيون ديال لا فاكتور ترونسبور سير فونت ايتا تي في récupérable سير شارج. هادشي راه ديجا شرحناه ديال الترونسبور غتشوفو لو كور غتلقاو فيه هادشي ديال الترونسبور راه ديجا خدمتو. دونك هنا 51 41 63 86 71 11 ايتا فاكتوري 44 55 ترونسبور 61 426 و تي في récupérable سير شارج 34 5 5 بجوج. هنا لا بنك نديرو فيه نيت ابيي حسبناه هو 75,186. بالنسبه للاسكونت القيمه ديال الاسكونت اللي حسبنا
الاسكونت غيدخل بالقيمه ديال الاسكونت اللي حسبنا اللي هي 630. فونت غيدخل بالنيت كوميرسيال 663000. ايطا فاكتوري هي التي في ديال 20% ديال المارشونديز 12474. و ترونسبور سير فونت راه نفس المونطون اللي درت هنايا 342. شوفوا l'opération suivante. L'opération suivante قال لك paiement en espèces d'une pénalité pour une déclaration tardive de la TVA. Donc هذه pénalité et amende fiscale كتسمى. هذه c'est une charge non courante يعني غنديبيتيها pénalité amende fiscale. وباش خلصها en espèces يعني نديرو لاكيس. Donc l'opération ديال le 21/8. Donc غنديبيتي الكونت ديال 20 donc 28/1. Donc غنديبيتي le compte ديال pénalité et amende fiscale. compte ديال 65/83 c'est une charge non courante. Moyen de paiement la caisse. شوفوا المونطون ديال اللي هو 500 درهم. Après l'opération suivante, il y a l'opération ديال le 31/1. Prélèvement par la banque des intérêts sur emprunt 120 درهم hors taxe et d'une commission de 55 dirhams. mot des intérêts d'un emprunt ولكن هنا hors taxe يعني خصنا نحسبوا التيفيا ديال لي زانتيري. شنو كتساوي الاور تاكس نضربها 10% يعني 2200 10% هي 220. داكوغ يعني ان هاد يعني عندي بيتي الكونت ديال انتيري دي زومبران ايديت ب 2200 الكونت ديال 63 11 وعندي بيتي مع ايطا تي في ريكوبيرابل سور شارج ب 220 درهم وعندي بيتي مع اوسي سيرفيس بونكير 55 درهم. داكشي كله المجموع ديالو غيتكريديتا بالكونت ديال لا بنك حيت كوميسيون و سيرفيس بونكير. دونك عندنا لوبيراسيون ديال لو 31 عندنا انتيري دي زومبران اي ديت الكونت ديال 63 11 معاه الكونت ديال ايطا تي في ريكوبيرابل sur charge compte 34 و سيرفيس بونكير حيت كوميسيون سيرفيس بونكير. سيرفيس بونكير ما قاليش اور تاكس قال لي سيرفيس بونكير يعني تي في ني با انكلي وهادشي كلشي غيتخلص باغ شيك باغ لا بريليفمون بونكير يعني باغ لا بونك. دونك 61 47 51 41. هذا اكزامان طويل ما فهمتش انا. شوف غير السؤال الاول شحال دوزنا فيه يعني ماشي شي اكزامان ديال ساعه ونص. هاد الاستاذ هذا فريمون راه ماشي اكزامان ديال ساعه ونص. هذا انتيغي دي زومبران اي ديت قلنا فيه غنديرو الاور تاكس 2200 درهم تي في 220 حسبناها والسيرفيس بونكير بحال عطاهم نفس سيرفيس بونكير نشوف 55 درهم. المجموع ديال هادو يعني هو اللي تقطع من لابوك 2200 زائد 55 زائد 220 عطاتينا 2475. بقات لينا لوبيراسيون الاخيره هي ديال لو ستوك. ديما في لو ستوك خاصني نانيلي هاد ستوك انيسيال ديال 65 اون كونستاتي هذا راه كيمثل لو ستوك انيسيال اون كونستاتي لو ستوك فينال هو هذا ستوك فينال خصو يتكونستاتا. دونك بوغ انيلي لو ستوك انيسيال شنو كنديرو كنكتبو في الديبي فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز وفي الكريدي كنكتبو مارشانديز.
وكنكتبوا المونطون ديال ستوك انيسيال 65000 درهم. دابا راه انيليت ستوك انيسيال. داكوغ، غتكتبوا في ليبيلي انيلاسيون دو ستوك انيسيال. من بعد غنكونستاتي لو ستوك فينال. باش نكونستاتي غنقلب لي زيكريتير، يعني غندير هنا مارشانديز في الدي بي او فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز في الكريدي. هذه هي لا كونستاتاسيون. دونك 31 10 61 14. دونك غنديرو نفس غنديرو المونطون دو ستوك انيسيال 70000. Le montant de stock initial 70000. Donc d'abord سالينا les opérations de journal. حنا دابا سالينا نمشيو لكيسيون جوج اللي هو grand livre. كيسيون جوج grand livre. grand livre ديما الخدمه ديال لو grand livre اللي كندير انا هو اني كنقسم، غنخدم بالباسيف هما الاولين. نبدا بلي زيرمون دو باسيف الاول. كنبدا بلي زوبيراسيون دو جورنال من الاول كنشوف لي زيليمون دو باسيف اللي كيبداو بواحد 4. عندي كابيتال سوسيال، فورنيسور، كونت اسوسي، كريديتور. 3 كونت، كل واحد ندير لو كونت شيماتيك ديالو. دونك ها هو عندي كابيتال سوسيال دي بي كريدي، عندي فورنيسور دي بي كريدي، وعندي لو كونت ديال كونت d'associé كريديتور، دا هو دي بي كريدي. المهم كنشوف لي كونت. كنبدا من الاول. شنو كنلاحظوا؟ كنشوفوا ان لي مونطون ديالهم كلهم في الكريدي، يعني 80000 25000 35000. كنكتبوهم في الكريدي، يعني كابيتال 80000 في الكريدي. ها هو. المهم هاد لي سولد انيسيال اللي عندي في البيلون غنكتبهم بواحد اللون مغاير. هما 80000 درهم. هادو سوسون دي سولد انيسيال كانوا في البيلون ياك. دابا هذا راه بيلون، هذا راه بيلون، يعني اي حاجه كاينه في البيلون غنكتبها بواحد اللون. علاش؟ لان سولد انيسيال باش ندير لا بالونس نرد لها البال. فورنيسور 25000 درهم، او كونت اسوسيي كريديتور 35000 درهم. هما هاد لي مونطون هادو ديال البيلون. داكوغ. دابا غنتبع لو كونت ديال الباسيف من الاول. الا كان شي كونت جديد غنزيدو، الا كان كونت قديم فيه شي موديفيكاسيون غنموديفي. هنايا ما كاين حتى شي كونت ديال الباسيف. هنا ها هو تلاحظوا عندنا فورنيسور 53000 في الكريدي، يعني غنمشي للكونت ديال الفورنيسور غنزيد 53000 في الكريدي. داكوغ. شنو كتلاحظوا اخرى؟ فورنيسور 53000 في الدي بي، ها هي نكتبها. وفورنيسور افي ابيي راه حتى هو باسيف، هذا كونت جديد غنزيدو. فورنيسور افي ابيي 53000 درهم غنزيدو هنايا. فورنيسور افي ابيي دي بي كريدي 53000. نتبعو لي كونت. هنا ها كتلاحظوا واحد الكونت اخر ديال باسيف، امبران او بري دي زيتابليسمون دو كريدي. هذا راه باسيف 50000 درهم. دونك غنزيدو كونت جديد حيت ما عندي حتى شي امبران هنا. غنزيد هذا الكونت، هو امبران او بري دي زيتابليسمون دو كريدي دي بي كريدي. المونطو ديال 50000 في الكريدي. هادو راه ماشي سولد انيسيال. هادو السولد انيسيال كيكونوا لي سولد انيسيو كيكونوا غير في البيلون ياك. هادو غير زاين في الموفمون صافي. دونك ابري شنو كنلاحظوا؟ ها هو كونت اخر فورنيسور دي زيموبيليزاسيون، كونت جديد 6480 في الكريدي غنزيدو تا هو فورنيسور دي زيموبيليزاسيون. خصني تزاد فورنيسور دي زيموبيليزاسيون كريدي دي بي.
6480. ها هو. نشوفو الا كان شي كونت اخر. هنا ما كاين حتى شي حاجه. ايطا تيفيا فاكتوري 12474 حتى هي كتكون في الباسيف. ايطا تيفيا فاكتوري. دونك تيفيا اخي تيفيا فاكتوري غير باش سميتو تيفيا فاكتوري تي بي كريدي. شحال المونطون ديال تيفيا فاكتوري؟ 12474. دونك هنا شي كونت دو باسيف صافي. هادشي اللي عندنا في الباسيف. دابا ساليت من الباسيف. دابا نحسب ليهم لي سولد. هاد لي زيلمون دو باسيف نحسب ليهم لي سولد ديالهم. لي سولد شنو هو لو سولد؟ لو سولد هو توتال ديبي ما توتال ديبي. هذا سولد كريديتور 80000 درهم. 53000 ناقص 25 زائد 53000 ادخل سولد كريديتور 25000. ديما هادشي ناقص هذا سولد كريديتور 35000. زيرو ناقص هنا سولد كريديتور 53000. سولد كريديتور 50000. سولد كريديتور 6480. سولد كريديتور 12474. دابا ساليت الباسيف. دابا نمشيو لاكتيف. لي زيلمون دو لاكتيف. اكتيف توجور كنبدا بالبيلون انيسيال. لي كونت اللي عندي في البيلون انيسيال هما موبيلي دو بيرو مارشانديز كليون بيرسونيل ديبيتور لاكيس. هادو كلهم لي مونطون ديالهم في الديبي. غنكتبهم كل واحد يكتب لي مونطون. المهم كنكتب عندي موبيلي بيرو ديبي كريدي. موبيليو بيرو موبيليو بيرو ديبي كريدي. عندي اوسي مارشانديز ديبي كريدي. عندي لو كونت ديال كليون تا هو ديبي كريدي. عندي لو كونت ديال بيرسونيل ديبيتور. بيرسونيل ديبيتور ديبي كريدي. وعندي الكونت ديال لاكيس ديبي كريدي. هادو كانوا في لو بيلون دوفرتور. هما لي مونطون ديالهم. هاد لي مونطون كيمثلوا لي سولد انيسيون. لي سولد انيسيون غنكتبهم بواحد اللون مغاير. علاش؟ لاني في لا بالونس انا ناخذهم اون كونسيديراسيون في لا بالونس. دونك الموبيلي دو بيرو 20000 درهم كلهم في الديبي. ها هي. المارشانديز 65000 درهم. ها هو. لو كليون 30000 درهم. بيرسونيل ديبيتور 15000 درهم. او لاكيس 10000 درهم. دونك دابا نشوفو لي زوبيراسيون الاخرين. يعني كتبع لي زوبيراسيون من الاول. الا كان شي كونت جديد كنزيدو. ها هو كونت. عندي دو كونت دو لاكتيف. فورنيسور اي افونس اي اكونت فيرسي كونت جديد. ولا كيس كونت قديم. ولكن لاكيس 4000 درهم في الكريدي. يعني نمشي لاكيس عندي 4000 درهم في الكريدي. ها هو. وغنزيد كونت ديال فورنيسور افونس اي اكونت ريسي سور كوموند ديبي كريدي في 4000 درهم. هو في الديبي فاش جاي. داكوغ. نمشيو لي زوبيراسيون سويفونت. اوبيراسيون باغ اوبيراسيون. هنا اش هادو مقسومين. هنا عندي شنو عندي كتلاحظوا فورنيسور افونس اي اكونت 4000 درهم في الكريدي. وعندي كونت جديد هو ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج 9500. ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج يعني نزيد كونت جديد ايطا تيفيا ريكوبيرابل سور شارج ديبي كريدي 9500 في الديبي. وعندي هاد الكونت ديال هذا
4000 درهم في الكريدي، يعني صافي انولي. نمشي لوبيراسيون سويفونت. لوبيراسيون سويفونت هنا ما عندي حتى شي كونت ديال لاكتيف، كلهم باسيف. شنو عندي هنا؟ عندي لا بونك، ها هو كونت جديد. لا بونك ما كانش عندي 49890، يعني نزيد لا بونك 49890 كونت جديد اللي هو بونك دي بي كريدي 49000 وشحال في لا بونك 49890. داكوغ. نشوفو لي كونت. اوبيراسيون سويفونت، هادي عندي كونت جديد ماتيريال انفورماتيك، وعندي ايتاتيفيا ريكوبيرابل سيغ ايموبيليزاسيون، دو زيليمون ديال لاكتيف ولكن ما كاينوش، دونك غنزيدهم كونت جداد، دو كونت جداد. دونك عندي نحطهم هنا. عندنا ماتيريال انفو دي بي كريدي، وعندي لو كونت ديال ايتا تيفيا ريكوبيرابل سور ايموبيليزاسيون. ردوا ما تخلطوش بيناتهم، راه ممكن تجمعهم في كونت واحد، ايتا تيفيا ريكوبيرابل الا بغيتو. دونك عندنا ماتيريال انفورماتيك 5400 في الدي بي، و ايتا تيفيا ريكوبيرابل 1080 تا هي في الدي بي. نشوفو اوبيراسيون سويفونت. عندي ايتا تيفيا ريكوبيرابل 42، هذا كونت ديجا درتو، ولا كيس 342. دونك ايتا تيفيا ريكوبيرابل ها 42 نزيدها، ولا كيس 342 في الكريدي، ها هو نكتبو في لاكيس كنخدم سميتو. ابخي لا بونك ها هو في الدي بي 75168، لا بونك 75000 في الدي بي 75168، ها هي كتبتها في لا بونك. عندي ايتا تيفيا ريكوبيرابل سيرشارج 42 انولات، نكتب هنا 42 في الكريدي انيلاسيون ديالها. دونك ابخي لاكيس في الكريدي 500 درهم، شو لاكيس 500 درهم في الكريدي. من بعد عندنا ايتا تيفيا ريكوبيرابل سيرشارج 220 في الدي بي، ها هي 220 في الدي بي. ابخي عندنا لا بونك 2475 في الدي بي، لا بونك 2475 في الدي بي في الكريدي، عفوا 475 في الكريدي. من بعد عندنا مارشونديز 65000 درهم في الكريدي و 70000 درهم في الدي بي. نمشي للكونت ديال المارشونديز. دونك عندنا 65000 في الكريدي و 70000 في الدي بي. دابا ساليت نحسب دابا لي سولد، السولد ديال كل واحد، كل ما يخرجوا سولد ديبيتور. دونك ديما دي بي ناقص كريدي، سولد ديبيتور 20000 درهم، سولد ديبيتور 70000 درهم، سولد ديبيتور 30000 درهم، سولد ديبيتور 15000 درهم، بقى هو مكاينش شي موفمون. بالنسبة لاكيس غنحسبو 10000 ناقص غتخرج لنا سولد ديبيتور 5158. هنا هذا ما بقاش صافي انيا، هذا راه مشى نهائيا، ما كاين لا ديبي لا كريدي، مشى كونت يعني تسد الكونت ما بقاش كاين. هنا نحسبوها عطاتنا سولد ديبيتور 9720، لا بونك
تعطينا سول ديبيتور 122583. راه فيها الخدمة بزاف هادشي شوية الكالكول بزاف. هذا سول ديبيتور 5400. عطات لينا هنا سولد ديبيتور 1080. دابا سالينا لي زيلمون دو لاكتيف. غنتقلو دابا لي شارج. شو لي شارج؟ لي شارج لي كونت دي شارج ما كيكونوش في البيلون، كيكونوا غير في لي زوبيراسيون دو جورنال. دونك شوفوا اول كونت ديال لي شارج اللي هو اشا دو مارشانديز. ها 47500 اول كونت اشا دو مارشانديز. achat de marchandises. Donc, achat de marchandises. DB crédit. Donc, لقينا فيها 47500. نشوف لي زوبيراسيون. إلا أي كونت جديد راه كنزيدو، إلا كان achat كتموديفيا. دونك عندنا هنا ما كاين حتى شي كونت آخر. 61 كونت ديال 61 ديال 6. عندنا سيرفيس بونكير. ها هو سيرفيس بونكير 110 درهم. نديرو كونت ديال سيرفيس بونكير لي شارج. شي كونت كلاس 6 ترونسبور سيرفونت. ها هو 300 كونت جديد. شوفوا ابخي اسكونت اكوردي و ترونسبور سيرفون 300 في الكريدي. يعني تانيلا ترونسبور سيرفون 300 في الكريدي وكونت جديد اسكونت اكوردي في الدي بي 630. دونك هذا 300 تانيلا. وعندنا اسكونت اكوردي دي بي كريدي. دونك 630. نشوفو ابري بيناليتي اي اموند فيسكال. كونت ديال لي شارج 65 83 500. دونك 65 83. دونك بيناليتي اي اموند فيسكال دي بي كريدي 500. ها هو الكونت. ابري عندنا انتيغي دي زومبران اي ديت. وعندي سيرفيس بونكير. انتيغي دي زومبران اي ديت سيرفيس بونكير. دو كونت دو كونت ديال كلاس 6 2255. دونك سيرفيس بونكير نمشي نيت سيرفيس بونكير ديجا كان 55 في الدي بي. ها هو نزيد نخدم نيت على هذا. وبالنسبه للكونت ديال انتيغي دي زومبران اي ديت جديد انتيغي des emprunts et dettes ديبي كريدي في 2200. بقى لي اخر كونت هو لا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز. هو كلاس 6 6500 في الاول في الديبي، من بعد في الكريدي 7000. دونك عندنا فارياسيون دو ستوك دو مارشانديز ديبي كريدي. في الاول في الكريدي في الديبي 65، من بعد في الكريدي 70000. دونك صافي هادشي اللي عندنا. ابخي كنحسب لي سولد ديالهم، سولد ديال كل واحد. دونك هذا سولد ديبيتور 47500، سولد ديبيتور 165. هذا صافي مشى ترونسبور سيرفون مبقاش. سولد ديبيتور 630، سولد ديبيتور 500. هذا سولد ديبيتور 2200. هذا سولد كريديتور 5000. نمشيو دابا لي برودوي، نشوفو لي زيليمون ديال لي برودوي. لي برودوي اللي كاينين، لي زيليمون دو برودوي اللي عندنا.
Donc produit classe 7. Donc classe 7 classe 7 classe 7 شي حاجة داخلة في classe 7 classe 7 classe 7 عندنا غير vente de marchandises ب 63,000 درهم seulement. عندي وحدة هي vente de marchandises ب 63,000 درهم seulement. vente de marchandises crédit 63,000 درهم. ابخي نكتبو لو السولد ديالها اللي هو السولد كريديتور. سولد كريديتور 63,000 درهم. دونك صافي سالينا هادشي فيه الخدمه شي شويه. بقاو لينا كيسيون 3 او 4 راه غندير لكم في الابيزود ديالهم بوحدهم. دونك او revoir.